اشتقنا لكم. كلش هواية. الموسم الثاني من عراق آيدل وصل. أصوات عراقية ماكو مثلها، وحلقات أكثر وأحلى من قبل. نشوفكم قريبا على MBC العراق.